السلام عليكم. فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غنتكلموا على توحيد الشبق عند الاغنام، ولا على البونجا، ولا عند التوالد عند الاغنام. غادي نوضح لكم بان التوالد عند الاغنام هو توالد موسمي، ماشي بحال البقر. الاغنام التوالد ديالها موسمي، بمعنى انها ما كتقدرش تكسب في واحد الفترة في العام، كتكسب غير تقريبا من شهر 5 حتى لشهر 11، والفترة الاخرى des cas spéciaux اللي يقدروا انهم يكسبوا. وحنا في التوحيد ديال الشبق، يعني باش ما يجيوناش ولادات مفرقين ويجيونا حتى الولادات بكريين، ولينا كنديروا التقنية ديال البونجا ولا ال synchronisation des chaleurs. هاد البونجا شنو الدور ديالها؟ الدور ديالها هو كتجمع لينا داك النعجه كامله، داك ال troupeau اللي بغينا نديرو له حنا الشبق، اللي بغينا نديرو له البونجا، وكان encadrer يوه، يعني كنعزلوه انتقاء هادي هادي هادي، نحاولوا نعزلو النعجه مزيانه ونديروا ليها البونجا باش ان شاء الله تولد لينا بكري ونستافدوا من داك الحولي ديالها يجي بكري، وتقدر انها تكسب مرة اخرى في العام. بمعنى انك الا درتي لها l'éponge مثلا في شهر 2 ولا شهر 3 ولا شهر 4، غتولد لك تقريبا شهر 8 شهر 9. في هذا الشهر 8 شهر 9 غادي تولد، وغادي تزيد تقريبا شهرين حتى لشهر ونص مع الخروف ديالها، غادي تكون باقا la zone sexuelle ديالها، يعني تقدر تزيد ضرابه واحدة اخرى، تقدر تولد لك جوج المرات في العام وغادي تستافد. كما تنعرفوا دابا عيد الاضحى ولا الخروف ديال النعجه ما كيوجدش العيد. تتعرفوا النعجه انها في شهر 8 تقريبا كتكسب، شهر 7 غادي تولد لك تقريبا شهر 1 شهر 2، والعيد كاين في شهر 6 وها هو جه هابط شهر 5، يعني لا يمكن انك توجد لك الخروف. فمن احسن الحلول هو هذه القضية ديال البونجا، يعني الانسان يديرها في شهر 2 وتعطيه ولاده بكريه. انا هذه القضية ديال البونجا راه ما تتخلصني حتى شي شركة تندير لها الاشهار ولا شي حاجه، هذا فقط علم تن partager يوه معكم. وبغيت هذه القناة هذه اللي انا داير تكون ليكم وتكون فيها معلومة العلمية ماشي التقليديه، حتى شي ديال التقليدي راه ما بقاش خدام، كلشي الحمد لله دابا راه غادي بالعلم. وبغيت ان هذه الفكرة تعمم في المغرب كامل وعند الفلاحه، علاش لا، باش نستافدوا ويستافد الاقتصاد ديال المغرب ونستافدوا حتى حنا. كما كتشوفوا دابا كاين الازمة ديال الحواله، الثمن غالي والسوق، فان هذه التقنية ديال البونجا ولا ديال ال synchronisation غتزيد troupeau ان شاء الله في المغرب وغتخلي الفلاح انه يربح اكثر. فبقاو في هذا الفيديو معنا باش تشوفوا الطريقة اللي كنديروا في هذا الفيديو. وحنا كل تقريبا راهي ما كنساليش، كل سيمانه غادي نبقى نحط لكم فيديو على les troupeaux اللي درنا لهم وكيفاش درنا لهم، وتشوفوا المعلومات شحال خصها من فحال، شحال خصها ديال الوقت ما بين البونجا والهرمون et cetera. واي تساؤل يمكن لكم تخليوه ليا في التعليق، يمكن لكم كذلك تواصلوا معايا في l'email، راه نخلي لكم في التعليق تخليو لي هذا، ولا غنخلي لكم حتى النمرة ديال التليفون اللي بغى شي استفاده في الواتساب الا كان ممكن راه نجاوبوه عليها. وكنوه وكنبه زعما الناس ديما يكون عندهم تواصل، ديما تواصل مع الاطباء البيطريين اللي قرابين ليهم مع هذا، باش يكون واحد انسان بحال نقولوا ما يتشطرش. صافي عندك مرض، عندك شي حاجه، يمشي عند الطبيب يسولو، ياخذ من عنده الدواء المناسب، يعالج الكسيبه ديالو. هذا ما كاين. والناس اللي كيعجبهم هذه القناة وكتعجبهم هذا المحتوى، ما كرهش تخليو لينا شي j'aime وديروا abonner وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وشي commentaire من عندكم كما كان، تنتقبلوا جميع الاراء. اي واحد بغى يناقشني او لا بغى انا عنده فكرة انني جات له الفكرة ديالي غلطه، فمرحبا به، يقدر انه يناقشني ويصحح ليا، راه انسان ما معصومش من الخطا. وهذا ما كان، خليكم مع الفيديو وفرجه ممتعة. الغلم سير خروفه اللي واعرة. خروفه مسخوطه الخروف. خروفه هي المشكل. وكت حيد هادي، خليها خليها. هادي راه ضارة ياك؟ تقدر تكون ضارة. مرات الفتق. شي خدمة حمزة كلها راه زعامه، غا ما تخاف ما والو، شنو يوقع؟ سير. صافي حطها ودفع. ها؟ شي الغلم طايبه الخدمة. انا وحده قلبتها لقيتها تطلق الماء سخونة واقف. طايبه. وهذه دابا تا في دابا بالنسبة للشده غتكون 100%. غتشد. ماشي باغية صحة. تكون. حتى هادي راه مكسبه بالبونجا العام اللي فات، راه البلاكه فين راه. راه محسن خلط خلط باش غنبان تبان. شوف جيب دوك اللاغونيات اللي مزيانين تما راه. الميزان هنا كاين. مليحة هادي تبارك الله. خلي خير الله هذه. رضوان قيدتي له حمزة فوقاش بدا؟ لا راه قريب. غير هو اللي خدم معنا هذا الشهر ولا خدموا معنا شي دراري؟ غير هو اللي الشهر الاخر اللي محمد خدم معنا شي نهار ديال الملحة. الباء والباء. قيدتي يا حمزة؟ محمد هذا التراكتور. ذاك النهار اللي هو السنة. هذا حد. لا. حد عنده في النهار هو. شي نهار ما جاش علي السبت ولا الاثنين. هذيك النهار علاش انا ما كنتش ما شفتوش؟ علي دابا ما عيط لي قال لي راه ما نجيش غدا. المهم شي نهار. لا لا ريال لقيتو لتحت قال نهار السبت وقيلا السبت ولا غادي ايامات هادي الاثنين. اثنين. وما يقدرش غي لا قعد غيضيق غير. فوقاش عندهم في هنايا عين الجمعة السوق اثنين ولا ثلاثة؟ ثلاثة وقيل. وهذاك النهار راه يكون مشى. انا وقف المراة لقيتو. قلت راك ما بنتيش ليا اليوم؟ قال لي راني. درا. شنو دير؟ شنو عندها الدرع؟ تقريبا تولي. تكون منقزه من عند هذوك مليح. لا قاعد تقريبا تولي. هذه ما كاين واحدة اخرى دار من غير هذه، هذه ما مطبوعاش اخرى. هذه اللي دار، هذه اللي مطبوعاش. جيب هذه، جيب هذه يا محسن، هذه هي الطرفانيه هذه. بقى شوف الصباغه.